الحمد لله يا ربي واخيرا لا بريفكتور غادي تسهل وغادي يلقاو لي رونديفو فاسيلمون وغادي تنفس بسبب هاد لو تيكست دو لوا اللي تفوتا البارح في لاسومبلي ناسيونال. غادي نشرح لكم مزيان الاخوان بالتدقيق. الناس اللي عندهم لا كارت بلوريانيول ولا لا كارت ديال 10 سنين اون فوا غادي تموت لك غادي تغونوفلا اوتوماتيكمون، ولكن سمعوا مزيان الاخوان هاد النقطه غنشرحها لكم حيت كاين بزاف ديال الناس غيديكم اوتوماتيكمون سافيو ما ديروا والو. لا سمعوا مزيان. البارحه الاخوان في لاسومبلي ناسيونال لي ديبيتي صوتوا على هاد لو تيكست دو لوا، ولكن سو ني با انكور اون لوا ديفينيتيف حيت مازال غدوز في السينا، ولكن جو بونس غادي تدوز حيت هاد لادمينستراسيون دابا كيفاش ولات كتخربق وتشوهات في العالم. الناس كيحطوا غونوفلومون ديال التيتر دو سيجور ديالهم. كاين الناس اللي حاليا عام باقي ما شدوا والو، كاين الناس اللي عامين باقي ما شدوا والو، كاين الناس اللي مشات لهم الخدمه ديالهم، كاين الناس اللي كاع لي بريستاسيون سوسيال ولا اي حاجه كانت، المهم ما عنده حق حتى شي حاجه اون فوا كتموت لك لاكار ديالك. الوغ الاخوان شنو داروا؟ سمعوا مزيان هاد لو تيكست دو لوا اللي تفوتا البارح. باغ اكزومبل انايا مات ليا لاكارت ديالي، باغ اكزومبل عندي لاكارت ديال 4 سنين، اوكي، غتموت ليا، غادي يغونوفلوها ليا اوتوماتيكمون، غادي يعطيوني لاكارت ديالي اوتوماتيكمون، اوكي، ولكن خصني ندير الدوسي ديالي كما العاده شهرين قبل، بين شهرين 4 شهور، اي حاجه خصني ندفعها كندفع كلشي، ولكن هما كيعطيوني لاكارت ديالي كتغونوفلا ليا اوتوماتيكمون، وعاد ديك الساعه هما يتعطلوا يشوفوا الدوسي ولا يتسناو عامين باش يشوفوا الدوسي ديالي، ماشي مشكل. انا كندير غونوفلومون كيما العاده كيما كنديروا حاليا، كنديروا الدوموند ديالنا، ولكن اون فوا كتموت ليا لاكارت كتغونوفلا ليا لاكارت ديالي كيعطيوها ليا، وديك الساعه هما ياخذوا الوقت ديالهم باش يشوفوا الدوسي كيما كيديروا حاليا. هاد الروطه اللي كيديروا حاليا يديروه ماشي مشكل، ولكن الناس غادي يعطيهم لاكارت ديالهم باش ما كاين ناس اللي كيما قلت لكم كتمشي لهم الخدمه ديالهم، كيمشي لهم بزاف ديال الحوايج كيمشي لهم، حيت لاكارت اون فوا كتقطع كلشي، اوكي. لهذا الناس غيبقى يديروا دائما لو غونوفلومون ديالهم كما العاده، ولكن ما غاديش يبقى داك الروتر مازال. لاكارت ديالي لا باقي ما شديتها لا لاكارت ديالك باقا تشدها دائما، وتا تكون عندهم هما الوقت ولا تا يوصل الدوسي ديالك ديك الساعه يقراوه، الا خاص شي حاجه كيقول لك راه خاصها هذه خاصها هذه خاصها هذه خاصها هذه، ولكن لو غونوفلومون غادي يولي اوتوماتيكمون. الناس اللي عندهم لا كارت بلوريونيال ولا الناس اللي كان عندهم لا كارت ديال 10 سنين. بالنسبه للناس اللي غادي يدفعوا بور لا بروميير دوموند دو تيتر دو سيجور، الناس اللي كيدفعوا الوراق ديالهم ولا الناس اللي عنده لا كارت ديال العام، راه ديك الساعه بقى تلقى لي رونديفو فاسيلمون، غتمشي لا بريفكتور غتلقى داك الشيء ساهل، ماشي بحال دابا حيت دابا تكبوا عليهم كلشي، كاين لي غوتار بارتو. فيما مشيتي الناس ديال 10 سنين مساكن مازال مبسي باقي ما شدوا لا كارت ديالهم، الناس ديال اللي عندهم لي كارت بلوريونيال مازال ما شدوش الوراق ديالهم، المهم مخربقه في لا بريفكتور. لهذا غادي يديروا هذا لو سيستيم اللي غادي يسهل عليهم، حيت ما عندهمش بزاف ديال الناس اللي خدامين تما، ولا كاع الناس كيخدموا حنا عارفين الادمينستراسيون كيفاش دايره هنا في فرنسا، بوز كافي بوز هنا بوز هادي بوز هادي، الخدمه ما كدارش كوم يلفو، والمهم دايرين بعدا هذا السيستيم بعدا الناس يغونوفلوهم لاكارت ديالهم مزيان، والناس اللي غادي يدفعوا بور لا بروميير فوا ولي رونديفو غادي يكونوا ساهلين. المهم نخليكم مع هذا الفيديو ديال هذا السيده اللي غتهضر، ونتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو، ونتمنى نفرحكم هذا الصباح، والسلام. بغيت نبارطاجيها من البارح، والله بغيت نبارطاجيها من البارح حيت هذا الفيديو راه صورته البارح، والبارح بالليل كضرني الدرسه ديالي ما قدرتش نهضر باش ندير لابارتي ديالي فين كنهضر، وصورت هذيك لابارتي، وهاد لابارتي قلت عييت وكضرني الدرسه، قلت اليوم الصباح، والحمد لله اليوم صورنا لكم، والسلام عليكم. Mesures de simplification pour les étrangers. Pour les étrangers qui sont sur notre territoire en situation irrégulière et qui ont besoin de renouveler soit leur titre de séjour, soit leur carte de résident. Le texte prévoit tout simplement l'automaticité de ce renouvellement. Pourquoi ? Parce qu'aujourd'hui, la situation est devenue intenable dans toutes les préfectures de France, à savoir qu'il y a des files d'attente physiquement et qu'il y a aussi des files d'attente virtuellement, des étrangers qui sont en situation irrégulière, qui demandent le renouvellement de titre de séjour et qui ne l'obtiennent pas. Parce que il y a une multiplicité de titres de séjour du fait de l'empilement des lois depuis 20 ans, parce que les préfectures ont énormément de travail, pas suffisamment de personnel, qu'elles demandent de plus en plus de justificatifs. Et aujourd'hui, et c'est le vrai problème, beaucoup d'étrangers peuvent se retrouver en rupture de droit. Et c'est pour cette raison, parce que des étrangers peuvent se retrouver en rupture de droit, que nous avons décidé avec Fatia Kelouachi de déposer cette proposition de loi. Parce que c'est une injustice, c'est insupportable que des personnes en situation régulière se retrouvent en rupture de droit. C'est-à-dire avec le risque de perdre leur travail, le risque de perdre un logement,
Le risque également de ne pas avoir de prêt bancaire, de perdre des prestations sociales et en fait, du fait de la carence de l'administration, se retrouver tout simplement sans papier. C'est inacceptable quand la faute vient de l'administration et que des personnes étrangères qui vivent régulièrement en France, qui travaillent en France, qui cotisent à tous les organismes, qui sont souvent d'ailleurs des parents d'enfants français ou des conjoints de Français, perdent les droits les plus fondamentaux et se retrouvent dans des situations totalement dramatiques de très grande précarité. Moi, je suis vraiment ravie que ce texte ait pu être voté ce soir parce que c'est un signe très fort vis-à-vis de toutes ces populations, vis-à-vis de toutes ces personnes que nous rencontrons régulièrement. C'est un signe très fort aussi pour toutes les associations qui s'occupent des personnes étrangères et de leurs démêlés administratifs. Nous montrons par cela même que nous sommes des humanistes et que la France est un État de droit qui respecte tout le monde sur le principe de l'égalité mais aussi de la fraternité.